تفضلوا صلوا. بسم الاب والابن والروح القدس الواحد امين. اللهم اجعلنا مستحقين نقول بالشكر يا ابانا الذي في السماوات، قدس اسمك ياتي ملكوتك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الارض. خبزنا كفافنا اعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر لاخطائنا المذنبين اليك. لا تدخلنا في تجربه لكن نجينا من الشرير. بالمسيح يسوع ربنا لان لك الملك والقوه والمجد الى الابد امين. بسم الله والابن والروح القدس الواحد امين. وحشتونا بقالنا كتير. هنبتدي مع بعضينا النهارده. كان نفسي نيجي كلنا لان هنا مراجعه مهمه قوي النهارده. مراجعه مهمه، هنبتدي نراجع من سفر التكوين لغايه الجزء اللي احنا هنوصل له النهارده اللي هو سفر عذراء. مش عزرا، معرفش ليه بينطقوا عزرا، هي عذراء يا جماعه، اقروها في الانجيل. انا لما اشك في كلمه اشوف التشكيل بتاع الكتاب المقدس. عذراء، كتير يقول لك سفر عزرا، انما هو الصح بتاعه سفر عذراء. عذراء الكاتب. دي المرحله ما بعد اللي هي العوده من السبي. عايز ارجع معاكم من الاول الجزء اللي احنا خدناه، نصحصح مع بعضينا ونشوف القصه بدات ازاي. وزي ما قلت لكم الجزء التاريخي في الانجيل يبدا من سفر التكوين لغايه استير اللي احنا هنكمل فيه. احنا هناخد عذراء ونحمية واستير، هناخدهم ورا بعض وكده نبقى خلصنا الجزء التاريخي من الكتاب المقدس. بعد كده مش هناخد بالترتيب، هناخد اي سفر ونبتدي نعمل فيه ايه؟ نقراه من العهد القديم. انما هنخلص العهد القديم ونخش بقى تاني على ايه؟ رسائل الكاثوليكون اللي هي يعقوب وبطرس الاولى والثانيه ويوحنا الاولى والثانيه والثالثه ويرموز. ماشي؟ نبتدي القصه من اولها عشان ما نتوهش. بس احنا قلنا ان القصه تبدا بالجزء التاريخي من اول سفر التكوين. معايا؟ قلنا سفر التكوين يبدا بتكوين واحد اللي هو قصه خلق ايه؟ خلق ادم، مش كده؟ ادم وحواء. بعد ما خلصنا من قصه ادم وحواء دخلنا على، قلنا ان العالم كله اتدمر فرجع تاني بعد كده يتخلق العالم مره تانيه بس بواحد تاني اللي هو مين؟ نوح ومراته واولاده الثلاثه وزوجاتهم اللي هم كانوا حوالي 8 اشخاص. فعندنا تكوين واحد ادم. تكوين 6 جات لنا قصه مين يا جماعه؟ نوح اللي هو ايه؟ نوح والطوفان. في تكوين 12 جالنا قصه بقى، نبتدي قصه اسمها الاباء البطاركه. وقلنا بطرك يعني رئيس اباء، مش بطرك يعني زي البطرك العادي، انما كلمه بطريرك يعني رئيس اباء. عندنا 3 اباء بطاركه في الكنيسه، ابونا ابراهيم وابونا اسحاق وابونا ايه؟ يعقوب. دول ال3 بطاركه. فابتدينا ادم وبعدين نوح وبعدين دخلنا على الاباء البطاركه ابراهيم واسحاق ويعقوب. وطبعا احنا اما نيجي نراجع بسرعه، انا حتى لو خدت النهارده مراجعه ما يهمنيش، فهمني بس عشان نرجع نفتكر ونعيش في الجو بتاع الحاجه اللي احنا كنا بنتكلم فيه. ابونا ابراهيم خلف 2، كلنا عارفين القصه بتاعته، اسحاق واسماعيل. انتوا عارفين اسماعيل بقى هنا واسحاق بقى ايه؟ بقت المشكله هنا بقت اسحاق واسماعيل. واسماعيل للاسف زي ما انتوا عارفين كان زواج بشري، ربنا ما قالوش، انما مراته اللي عرضت عليه ان هو يتزوج الجاريه بتاعته. فالتفكير البشري شوفوا اثاره لغايه دلوقتي. شوفوا احنا لغايه دلوقتي عايشين في الايه؟ في اثار الفكر اللي هي يا جماعه العرض اللي عرضته ساره على ابونا ايه؟ ابونا ابراهيم. ابونا ابراهيم خلف اسحاق ويعقوب، مالناش دعوه اسحاق واسماعيل، مالناش دعوه باسماعيل. اخذنا مين؟ اسحاق. اسحاق خلف 2 مشهورين برضه، يعقوب وعيسو، مش كده؟ قصه مش سهله بس انا بفكركم بيها بس، وقلناها كتير. اسحاق وعيسو ويعقوب وعيسو، معلش يعقوب وعيسو. وقلنا عيسو ده كان مشكله وخرج بره برضه، واللي فضل لنا هو مين؟ ابونا يعقوب. يعقوب ربنا غير اسمه الى اسرائيل،
فجات لنا لأول مرة في القصة اسم ايه يا جماعة؟ اسم إسرائيل. إسرائيل يعني المجاهد مع الله. ده بقى اسم مين يا جماعة؟ يعقوب. فبيعقوب ابتدى اسمه يستخبى ويجي مطرح اسم يعقوب يا جماعة اسم إسرائيل. يا أبونا يعقوب خلف 12 واحد زي ما احنا عارفين. كان أهم واحد لعب دور حيوي في القصة يوسف الصديق، وده كان إصحاح 37 في التكوين. يوسف الصديق عارفين قصته وازاي ان اخواته حسدوه، ولما حسدوه باعوه كعبد في مصر، وكلنا عارفين القصة بتاعته اللي كانت موجودة. في آخر سفر التكوين يوسف الصديق أخذ العيلة كلها بتاعته اللي كانت موجودة في أرض كنعان وداها فين يا جماعة؟ وداها أرض مصر. فينتهي سفر التكوين إن 70 نفس اللي هم العيلة اللي احنا بنتكلم عنها كلها بقت موجودة فين دلوقتي؟ موجودة في أرض مصر. اللي هو أبونا يعقوب اللي هو إسرائيل وولاده، وانتوا عارفين ان كانت رحيل ماتت، فاهمني؟ اللي هي خلفت يوسف وبنيامين المهم اللي فضل كان يعقوب وولاده وولاد ولاده، كانوا 66 واحد، وكان يوسف ومراته والاثنين ولاده موجودين في مصر اللي هم إفرايم ومناس. الكل كان 70 واحد. يعني القصة بدأت في مصر ب70 بني آدم. جينا على سفر الخروج كان وصلوا 3 مليون. تخيلوا، تكاثروا بطريقة عجيبة لدرجة إن المصريين خافوا منهم، فصاروا إن هم يعملوا فيهم يذلوهم، وبعدين قالوا نعمل حاجة أكتر إن إحنا نقتل الذكور. فلما نقتل الذكور الستات يا إما ما تتجوزش البنات خالص يا إما تتجوز مصريين. فلما تتجوز مصريين يبقى هي تابعة لإيه بقى بعد كده؟ للمصريين. وطبعا الإسرائيليين ما كانوش هيتجوزوا مصريين، فكانت النتيجة إن هيحصل مع الوقت؟ إن الشعب هيبتدي ينقرض. عشان كده لو تلاحظوا الفكرة اللي جت في دماغ فرعون إنه يقتل الذكور، كل ذكر يتولد يتقتل، وبالطريقة دي يبقى قضى على النسل. جات لنا في سفر الخروج الشخصية المحورية المهمة اللي هي قصة موسى. موسى ده من سبط لاوي. لاوي ده أحد أبناء مين يا جماعة؟ أبناء يعقوب. لاوي أحد أبناء يعقوب. موسى كان ليه أخين، أخ وأخت، هارون ومريم. مريم بنت عمرام لأن أبوه كان اسمه عمرام وأمه اسمها يوكابد. اللي بيتقال دلوقتي لو تاخدوا بالك يقول لك مريم بنت عمرام. لا يا جماعة، مريم بنت عمرام دي أخت مين؟ دي أخت موسى. إنما اللي بيتقال لو تاخدوا بالكم دلوقتي يقول لك مريم بنت عمران. لا يا جماعة، عمرام ده كان أبو موسى. مريم اللي موجودة دي مريم أخت موسى وهارون. إنما مريم بتاعتنا الحضرة ابنة يوقين ملهاش دعوة بيها يا جماعة بقصة عمران دي خالص، عشان تبقوا بس وانتوا تفهموا الكلمة دي جات لهم من فين أو جات إزاي. لا، عمران ده يبقى أبو موسى وهارون ومريم، ومريم دي أخت أخت موسى. حصل في سفر الخروج أحداث مهمة. كان أهم حدث يا جماعة زي ما احنا عارفين؟ خروف الفصل، الضربات العشر وخروف وخروف الفصل. قلنا خروف الفصل ده رمز للمسيح. وقلنا ده مش تأمل، مش قعدنا نفكر كده نقول لا، ده الإنجيل اللي قال في كورنثوس الأولى لأن فصحنا أيضا المسيح قد ذبح لأجلنا. الإنجيل نفسه اللي بيقول لنا إن خروف الفصح ده هو رمز لمين يا جماعة؟ للسيد المسيح. كانت أول حاجة مهمة في سفر الخروج خروف الفصح، لأن دي آثاره امتدت رمز لمين؟ للسيد المسيح. وبعد كده الخروج زي ما احنا عارفين قصة الخروج وعبور البحر الأحمر والحاجات اللي حصلت أثناء الخروج. في سفر الخروج حصلت حاجة مهمة أوي، إن ربنا قال أنا عايز أجتمع معاكم، فأنا عايز أعمل كنيسة. والأول مرة
ربنا هو اللي يطلب مكان للاجتماع، اللي هو خيمة ايه يا جماعة؟ خيمة الاجتماع. يعني لما يتسأل مين اللي قال لنا ان احنا في مكان نعمله عشان نقعد فيه مع ربنا؟ او مش احنا اللي قلنا، ده مين اللي قال؟ ربنا. فخد موسى وقعد يوصف له اوصاف ايه يا جماعة؟ خيمة الاجتماع اللي احنا عارفين قصتها، مش هراجعها مرة تاني. واخدين بالكم؟ ايضا في سفر الخروج كان في حادثة مهمة هفكركم فيها برضو، عبادة العجل الذهبي. موسى طلع من هنا، راح هارون خد الذهب بتاع الناس وراح عامله عجل ذهبي. خروج 32 ده اصحاح مهم جدا، وقال لهم هذه هي الآلهة التي أخرجتكم من أرض إيه؟ من أرض مصر. ليه الإصحاح ده مهم؟ ورانا إن الناس دي ملهاش أمان. فاهمني؟ ملهاش أمان. يا دوب موسى قعد 40 يوم في جاء قالوا خلاص موسى ده ما نعرفش ده راح فين. ما نعرفش راح فين. طب اعمل لنا آلهة بقى، اعمل لنا إله. طب ما إله إزاي هو هيعمله؟ واخدين بالكم؟ هو في إله بيتعمل؟ فقال له اعمل لنا إله. راح عامل لهم مين يا جماعة؟ عامل لهم العجل الذهبي اللي كان بسببه زي ما انتم عارفين ربنا غضب وأباد منهم عدد كبير وكان عايز يمحي الشعب كله. وصلنا سفر الخروج، يبقى قلنا الأحداث المهمة في سفر الخروج إيه؟ قلنا أولا موسى ومريم وهارون، واختيار موسى طبعا زي ما انتم عارفين ربنا اختاره، واللي هي في حادثة العلقة، بس أنا مش عايز أخش في تفاصيل كبيرة. وكان أهم حدث خروف الفصح، وبعد خروف الفصح زي ما احنا عارفين عبور البحر الأحمر، وبعدين عمل خيمة الاجتماع، وبعدين في خروج 32 القصة بتاعت ايه؟ العجل الذهبي اللي عمله هارون. دخلنا بعد كده على سفر اسمه اللاويين، واللاويين ده كان عبارة عن ايه يا جماعة؟ عبارة عن سفر بيتكلم عن الذبايح والأعياد والشرائع. بيتكلم عن 5 ذبايح أو 4 ذبايح وتقديمات، المحرقة والسلامة والذبح والخطية والاسم والتقدمة. دي حاجات كانت موجودة. وبيتكلم عن الأعياد اليهودية وبيتكلم عن الشرائع والقوانين. يعني نيجي نقول إن سفر اللاويين ده كان ابتدى يحط لهم إيه بقى؟ الناموس أو القوانين اللي هم يمشوا عليه. سفر العدد جه بعد كده، وكان أهم حاجة في سفر العدد هقول لكم حادثة واحدة بس مهم. الحادثة الواحدة إن في 12 راجل راحوا يتجسسوا إيه يا جماعة؟ أرض كنعان. رجعوا مبسوطين وشايلين ثمار حلو، إنما 10 ابتدوا يخوفوا الناس ويقولوا لهم لا دول هيموتونا وهيدبحونا، ده ناس عظيمة. ما عدا 2 يشوع وكالب قال لهم ده ربنا اداهم لنا، لكن هم ما سمعوش الكلام وقالوا أنت جايبنا هنا علشان تعمل فينا إيه يا موسى؟ عايز تموتنا؟ لدرجة كانوا عايزين يرجموا موسى وهارون. فصدر الحكم اللي احنا عايزين نعرفه كويس. ايه؟ من 20 سنة فما فوق محدش هيخش أرض الميعاد. من 20 سنة، من اللي تم 20 سنة فما فوق مش هيعدي بأرض الميعاد، لأن دول كانوا رجالة في الوقت ده هم اللي عملوا المشكلة. اللي أقل من 20 هم اللي هيخشوا إيه يا جماعة؟ من 20 سنة هيخشوا أرض الميعاد. فحكم عليهم بالتوهان في البرية 40 سنة. في ال40 سنة كله مات. كله مات. كان المفروض ناس تعمر وناس لا، ربنا يعني قصر عمرهم بحيث ان الكل جرى له ايه يا جماعة؟ حتى اللي عنده 20 سنة مات قبل 60 سنة. انتوا فاهميني؟ بحيث ان الكل مات. فضل مين؟ موسى ومين؟ وهارون. هارون مات بعد كده ومريم ماتت، فضل موسى. معاه يشوع وكالب. ده ربنا قال ان دول ايه؟ دول اللي هم شجعوا الشعب، دول اللي هيخشوا ايه؟ ارض الميعاد. كان المفروض موسى يدخل الناس ارض الميعاد. فربنا قال له روح، اشتكوا الناس ان مفيش ميه. فربنا قال له روح كلم الصخر وقول لها نزلي ميه. كلم. فقال له حاضر. فموسى الاول مره ما تعرفش جرى له ايه؟ ابتدى يكلم الناس، كان حليم جدا وصبور، بس ابتدى يقول ايه؟ حاجه فيها شك. قال لهم ايها المرضى، يعني يا متمردين، امن هذه الصخره نخرج لكم ماء؟ انتوا هتجننوني يعني؟ عايز نطلع لكم ميه من الحجر؟ الله، ده مين اللي قال لك تطلع الميه من الحجر؟
ربنا. وبعدين من غضبه عمل ايه؟ مسك العصايه وقعد يضرب في الايه؟ يضرب في الصخر. نزل ميه غزيره وشربوا كلهم، لكن ربنا قال له ما انتش داخل ارض الميعاد. تقول ايه العقوبه الصعبه دي؟ اقول لك يا سيدي مش عقوبه روحيه، دي عقوبه ماديه. موسى ليه عظمته، بس عايز يقول لك كل انسان ما كبر كل ما كانت عقوبته يا جماعه عقوبته كبيره. قال له انت ما قدستنيش قدام الشعب، شكيت فين؟ بتقول من هذه الصخره نخرج لكم ماء. هو انا مش خرجت لك ماء واكلتك لحمه واكلتك من؟ كل ده ايه اللي جرى لك؟ موسى عيني كان كبر بقى وبتاع، كان كبر قوي، كبر قوي. ده موسى عاش مش عارف 120 سنه ولا ايه، يعني 40 في 40 في 40 3 أربعينات متقسمين، واخدين بالكم؟ لك 40 في ارض فرعون، و40 في ارض مديان، و40 في اللي هم عاشوا في البريه، واخدين بالكم؟ فكبر. انما ايه ربنا قال له خلاص ما عدتش داخل ايه؟ ارض الميعاد. طب مين اللي هيدخل بقى؟ وفعلا موسى مات يا جماعه. ربنا قال له هدي لك حاجه واحده، اطلعك فوق الجبل حاجه اسمها ارض الفسجه، تبص على ارض الميعاد بعينيك. وده كان رمز ان العهد القديم ورانا ارض الميعاد من بعيد، بس ما قدرش يدخلها. لكن اللي دخلنا هو يشوع، اللي هو يسوع. ما يشوع ويسوع الاسم ايه؟ الاسم واحد. فكان رمز الايه؟ ان يشوع اللي هو ربنا يسوع هو اللي دخلنا ايه يا جماعه؟ ارض الميعاد. العهد القديم ورانا، قال لنا العهود وقال لنا الوعود والكلام الحلو وحكى لنا عن السماء، انما ما قدرش يا جماعه يدخلنا ارض الميعاد. اللي دخل ارض الميعاد هو مين؟ هو يشوع، اللي هو بعد كده هيدخلنا مين؟ ربنا يسوع المسيح. جالنا سفر يشوع، وسفر يشوع سهل جدا مفيهوش حاجه. في قصه بس اهم حاجه قصه يا جماعه تجسس اريحه، الاثنين اللي ارسلهم عند رحاب الزانيه، وازاي لفوا حوالين اسوار اريحه لغايه لما الاسوار جرالها ايه؟ وقعت. وبعدين جم عند قريه صغيره اسمها عاي، اتغلبوا فيها لان ايه؟ واحد من الشعب سرق اسمه عخان ابن كرمي. ربنا قال له الغنيمه دي كلها تروح لربنا، فهو للاسف ما عملش كده. فقال له ايه؟ ربنا قال في وسطك حرام يا اسرائيل. واستفدنا من السفر ده استفاده كبيره. ايه يا جماعه؟ ان ممكن واحد يضر ايه؟ الجماعه كلها، لان مش نسب هو اللي كان عارف، كمان عيلته كلها كانت عارفه، لانه دفن الحاجه قدام عيلته وخباها وكله، وهم كلهم يا جماعه ساكتين. عشان كده في يشوع استفدنا من القصه دي، يعني طول ما انا مقدس مع ربنا، ربنا واقف معايا بيسندني. اعمل خطيه ربنا يعمل ايه يا جماعه؟ يشيل. ومش ربنا اللي بيشيل، انا اللي بشيل ايدي من ايه؟ من ربنا. خلص سفر يشوع على تقسيم الارض. خلصنا سفر يشوع، دخلنا على سفر جميل اسمه سفر القضاة، كله قصص وحكايات. القضاة كان ملخصه حاجه واحده، انهم بعد يشوع ما مات يا دوب مات من هنا رجعوا يعبدوا الاوثان، رجعوا يعبدوا ايه؟ الاصنام والاوثان. اول ما يعبدوا الاوثان ربنا يسلط عليهم واحد من ايه؟ من الشعب الوثني، هم يذلوهم ويبهدلوهم، يعيطوا ويصرخوا ويبكوا، ربنا يجيب لهم قاضي يعني ايه؟ مخلص، يبتدي هو اللي يعمل ايه يا جماعه؟ قائد حربي وقاضي ديني كمان. كان يبتدي يعمل ايه يا جماعه؟ يبتدي يحارب وينتصر، يرجعوا يعبدوا ربنا. القاضي ده يموت، يحطوه بس في التربه، يا دوب بس مثلا ال40 يعدي ولا حاجه، يرجعوا يعملوا ايه تاني يا جماعه؟ يعبدوا الاوثان. عشان كده كان في كلمه مكرره في سفر القضاء يقول لك وعاد بنو اسرائيل يفعلون الشر في عيني الرب. كل شويه نسمع وعاد بنو اسرائيل يفعلون الشر في عيني ايه؟ الرب. كل شويه نسمع الكلمتين دول بيتكرروا على طول. اهم القضاة اللي احنا خدناهم لو تفتكروا كان جدعون. وقلنا جدعون ازاي؟ قدر بنعمه ربنا 300 واحد يحرروا ايه؟ الشعب كله. وقلنا قصه شمشون وكلنا عارفين قصته. وواحد ثالث هو يفتح الايه؟ الجلعادي. وقلنا هو قائد عظيم، بس ليه اشتهر بالنادر الغريب اللي هو نادره؟
ان يفتح الجلعادي ندر وحش قوي. لو انتصرت اول واحد هيقابلني من الشعب اسرائيل، من شعب اسرائيل، من شعب اسرائيل يا اخي، يعني اقول من الاعداء حتى، من شعب اسرائيل، من شعب، اول واحد يقابلني هقدمه ذبيحه ربنا. ربنا قال لك قدم ذبيحه بشريه؟ يعني شوفوا النذر ازاي ممكن يكون نذر ايه؟ نذر وحش ونذر خاطئ. طبعا زي ما بقول لكم يفتح الجلعادي ده لو كان طلع له رئيس الوزراء كان قتله هو ايه؟ مبسوط 24 قرا. لو كان طلع له اجدع واحد كان قتله ومبسوط جدا. ربنا يشاء ان يطلع له مين؟ بنته الوحيده. بنته الوحيده تجري بسرعه عشان تقابل ابوها اول ايه؟ اول واحده. وطبعا كلمته ما تنزلش الارض، كلمته ما تنزل دماغ او قاضي يعني. فطبعا نفذ للاسف ايه يا جماعه؟ الحكم في بنته ايه؟ الوحيده. وده كان بيدينا رمز يعني ايه ده؟ يعني واحد يحلف انه مش هيزور واحد، يحلف انه مش مش لو مات ما حدش يمشي، مش عارف. كلام فيه حلفانات كلها حلفانات خاطئه وفي نذور خاطئه زي اليد للمعموديه او اليد للتناول. يقول مش هتناول الا في الحته الفلانيه ويمنع نفسه من التناول. دي نذور ايه يا جماعه؟ كلها نذور خاطئه. ده ملخص سفر القضاء. جالنا بعد كده اخر قاضي من القضاء اللي هو صموئيل الاول، صموئيل النبي، اللي هو سفر صموئيل الايه؟ صموئيل الاول. ده اخر قاضي عشان تبقوا عارفين صموئيل قاضي ونبي. ليه؟ لان في عهده ابتدى ربنا يتراءى. ليه؟ لان كان ربنا ما كانش بيتراءى، ابتدى ما يتراءاش للشعب، ابتدى يغضب عليه. فابتدى ربنا يتراءى لمين؟ واول مره لو تفتكروا ربنا تراءى له امتى؟ لما كان عيل صغير. فكان كل شويه يسمع يقول ايه؟ واحد بيقول له صموئيل صموئيل، يجري على علي الكاهن يقول له انت ندهتني، يقول له ما ندهتلكش. فبعد 3 مرات قال له لو سمعت الصوت قل تكلم يا رب لان عبدك سام. والايه دي قلنا دي من الايات الجميله. الواحد لما يكون محتار يقول ايه؟ تكلم يا رب لان عبدك ايه؟ عبدك سامع. قل يا رب انت عايز مني ايه؟ او ايه اللي انت عايزه؟ وفعلا صموئيل النبي ربنا اختار وبقى هو ايه؟ اخر قاضي، وهو كمان النبي اللي كان موجود في ايه؟ في هذا الوقت. في صموئيل الاول ابتدت الملكيه في اسرائيل. اول ملك اللي هو مين يا جماعه؟ شاول الملك. وربنا حب يبسطهم، قال لهم هجيب لكم واحد من كتفه فما فوق اطول من كل ايه؟ الشعب. لان هم ايه؟ بيبصوا للمناظر. فقال لهم خدوا بقى اشربوا انتوا عايزين، خدوا اللي انتوا عايزين. وراهم المر شام، وراهم المر، وتذمر على ربنا وعمل حاجات صعبه فربنا رفضه. فربنا اختار مين تاني ملك اللي هو مين؟ داوود ابن يسى او داوود النبي والملك. واحنا عارفين قصه الحرب ازاي كان بيطارد داوود فتره طويله طول سفر صموئيل الاول. صموئيل الثاني ابتدى داوود يبقى هو ايه بقى بعد كده؟ ياخد الملك الرسمي. انما للاسف حصلت حادثتين في صموئيل الثاني. ايه هم زي ما احنا عارفين؟ ان صموئيل الثاني، في صموئيل الثاني ابشالوم ابن داوود قام على ابوه وكان عايز ياخد الملك. وفعلا داوود هرب وربنا ايه؟ رجعه تاني بعد ما مات ابشالوم. وتاني حادثه مهمه ان داوود للاسف وقع في خطيه الايه؟ الزنا والقتل مع امراه اوريه الحسي بتشبع، اللي هي خلفت له بعد كده سليمان. اول واحد خلفته مات اللي هو الابن الغير شرعي. انما بعد كده بعد ما اتجوزها رسمي خلفت مين يا جماعه؟ ثالث ملك من ملوك اسرائيل وهو مين؟ سليمان. معايا في القصه ولا دكتور؟ انا بحكيها بس ايه بهدوء. سليمان الملك كان ثالث ملك. بعدين جه ملك بهدل الدنيا اسمه رحبعام. رحبعام ده حب يعمل جدع وهم قالوا له خفف نيرنا، فقال له ابي ادبكم بالصياد وانا اؤدبكم بالعقارب. فراح الشعب ساعتها انقسم لايه؟ سبط يهوذا وبقيه سبط بنيامين. وبعد كده مملكه ثانيه 10 اسباط بقت اسمها مملكه اسرائيل.
مملكة إسرائيل. إسرائيل فوق ويهوذا تحت، واخدين بالكم؟ يعني لو احنا كده الحتة دي اللي ناحية فلسطين، من ناحية فلسطين دلوقتي دي يهوذا. من بعد كده يا جماعة اللي فوق لناحية سوريا أو ناحية لبنان يعني، والحتة دي عبارة عن إسرائيل، واخدين بالكم؟ فمملكتين، مملكة تحت اللي هي يهوذا، ومملكة فوق اللي هي مملكة إسرائيل. خلص سفر صموئيل الأول، دخلنا في ملوك الأول وملوك الثاني، وقلنا ملوك الأول ملك يقوم وملك ينام وملك يموت بس أخذنا منهم قصة الأنبياء المهمين اللي هو إيليا وإليشع. إيليا النبي وإليشع يا جماعة، وإليشع النبي ده كان أهم الأنبياء اللي احنا أخذناهم في الفترة دي. خلص سفر ملوك الثاني على إن صار مملكة إسرائيل جات لها مملكة اسمها أشور. أشور دي في سوريا، أشور سوريا. أول ما أقول أشور تقولوا إيه؟ سوريا على طول، واخدين بالكم؟ جت مملكة أشور خدت كل الناس اللي موجودين في مملكة إسرائيل وديتهم حتة تاني، وجابت مطرحهم ناس من بلاد إيه؟ من بلاد جديدة اللي هم سميتهم مملكة السامرة. إذن السامريين دول مش إسرائيليين، أنتوا واخدين بالكم؟ دي ناس من إيه؟ يعني مثلا نقول مصر والعراق، جابوا بتوع العراق ودوهم في مصر، وخدوا بتوع مصر ودوهم إيه؟ ودوهم العراق، كله كده بالكامل عشان ما حدش يبقى ليه إيه؟ أرض مميزة، فاهمني؟ عشان كده كان في كراهية جامدة بين اليهود والإيه؟ والسامريين. يقول لك اليهود لا يخالطون السامريين ولا يعترفوا بهم، خدوا بالكم لأن دي هتجيلنا في عذرا ونحامية. السامريين دول هم اللي هيناكفوا في مين يا جماعة؟ في عذرا ونحامية، هم بيبنوا أورشليم وبيبنوا الهيكل، لأنهم مش من شعب الله، ده بلاد غريبة، فطبعا مش من مصلحتهم إن مملكة أورشليم ترجع وإيه؟ وتقف مرة تانية، واخدين بالكم؟ أشور خدت مملكة إسرائيل كلها، وبعد كده جت مملكة تانية اللي هي بابل، دي جت بعد أشور. بابل اللي هي العراق، بابل اللي هي العراق دي خدت مملكة إيه يا جماعة؟ مملكة يهوذا. مملكة يهوذا قعدت في سبي بابل 70 سنة، وقبل ما تروح كان ربنا حكم ب70 سنة. أقول لكم فين؟ أهو في أرميا. نطلع مع بعضنا أرميا 25 اللي معاه الإنجيل، هتلاقي ربنا قال لهم هتقعدوا قد إيه. بس أرميا ورا خالص، خدوا بالكم، مش قدام. أرميا في الأنبياء. أرميا 25 عدد 12. طلعت يا جماعة أرميا 25، بص بيقول إيه؟ ويكون عند تمام 70 سنة إني أعاقب ملك بابل وتلك الأمة، يقول الرب، على إنهم وأرض الكلدانيين وأجعلها خربة. وبعدين قال إنه بعد كده هيرجع إيه؟ بعد كده هيرجع شعب إسرائيل. يعني مملكة بابل ربنا قال إنها هتقعد بس قد إيه؟ 70 سنة. وقال إن السبي هيقعد، ده كررها كذا مرة في أرميا على فكرة أرميا ده قبل السبي مش بعد السبي، أرميا قبل السبي، فاهمني؟ فمن قبل ما يروحوا ربنا قال لهم انتوا هتقعدوا كام سنة؟ هتقعدوا 70 سنة. 70 سنة. بعد تمام 70 سنة هيحصل ايه على طول؟ هترجعوا تاني تعيشوا ايه؟ في أرض إسرائيل مرة أخرى. لما هيرجعوا أرض إسرائيل مش هيبقى بقى إسرائيل ويهوذا، لأنهم هيرجعوا بقى، اللي رجع كله هيرجع حاجة واحدة. فاهمين يا جماعة؟ لأن يهوذا رجع، وأي حد من إسرائيل هيرجع تاني يعيش في الأرض، فما عادش إيه بقى يا جماعة؟ مملكتين منقسمين. عشان كده بقت مملكة واحدة اسمها مملكة إيه؟ إسرائيل. حتى لغاية دلوقتي نسميها إيه؟ إسرائيل. معايا؟ وإسرائيل ده مش اسم، ده اسم حلو، لأنه اسم مين؟ أبوهم كلهم اللي هم مين يا جماعة؟ يعقوب. شوية جغرافيا بسيطة قبل ما، أنا مش عايز أخش في عصر دلوقتي، قبل ما تفهموا الكلام. لازم نعرف الممالك اللي كانت موجودة في هذا العصر. ولما أقول الممالك الجغرافية اللي موجودة في هذا العصر،
ارجوكم معلش ما تتضايقوش من الجغرافيا، بس لازم نعرف. انا مش هاخد الا دي النهارده على فكره، وبعد كده هديكوا فكره، بس هنبتدي زي سفر عصر. واخدين بالكم؟ كان في كذا مملكه. اول مملكه هي مملكه اشور. مملكه ايه يا جماعه؟ اشور. المملكه اللي اقول لكم عليها المملكه اللي بعديها بتيجي تمسحها. يعني مش هيجوا مملكتين يقعدوا في نفس الوقت. فاهمين يا جماعه؟ ارجوكم عشان خاطري يعني ما تفتكروش ان مثلا اشور وبابل مع بعض، لا. المملكه اللي بتيجي بتلغي ايه يا جماعه؟ المملكه اللي ايه؟ اللي قبليه. مملكه اشور اللي هي خدت ايه يا جماعه؟ شعب ايه؟ شعب اسرائيل، او مملكه اسرائيل اللي هي عاصمتها السامره. اشور اشهر ملك ليهم مين؟ سنحريب. سنحريب. مش لازم تحفظوا الملوك، مش لازم تحفظوا، بس انا بقول لكم عشان تبقوا عارفين اشهر ملوك الممالك دي. واحد اسمه ايه يا جماعه؟ سنحريب. ده ملك مشهور جدا. مملكه اشور ابتدت تضعف تضعف تضعف، ودي كانت في سوريا. جت مملكه جنبيها في العراق اللي هي مملكه ايه يا جماعه؟ مملكه بابل. مملكه بابل جت خدت املاك ايه؟ مملكه اشور. وابتدت بابل هي اللي تقعد. بابل قعدت 70 سنه. 70 سنه اللي هي حصل في وقتها ايه يا جماعه؟ سبي شعب بني ايه؟ بني اسرائيل. اشهر ملك من ملوك بابل نبوخذ نصر، وده مشهور متهيألي كلنا عرفنا قصته من ايام مدارس الاحد. نبوخذ نصر ده بتاع بابل. بعد مملكه بابل جت مملكه صغيره مش هنقولها اسمها مملكه مادي، ده كان ملك واحد انسوها. هنقول ان اشور بابل الفرس. الفرس دول فين؟ ايران. ايران مملكه الشر. مملكه الشر هي وبابل. فاهمني؟ سموها ممالك الشر دي. الفرس دي هي برغم ان دي في عهد مملكه الفرس كان حصلت اكبر بركه لاسرائيل. ان هو اللي رجعهم لمين؟ رجعهم لاسرائيل مره ثانيه. تخيلوا انما كان اشدهم شرا بابل. عشان كده في سفر الرؤيا بابل ترمز للشيطان. مملكه بابل ترمز لايه يا جماعه؟ للشيطان. خدوا بالك دايما مملكه بابل ترمز لمملكه الشيطان. معايا؟ يبقى قلنا اشور جه بعديها بابل، جه بعديها مين؟ الفرس. بعد الفرس جت مملكه جامده قوي وملك مشهور جدا كلنا نعرفه، مملكه اليونان. هي مقدونيا. الاسكندر الاكبر. الاسكندر الاكبر فتح اغلب ايه يا جماعه؟ اغلب العالم. وقيل ان بعد كده مات ودفن في الواحات. بيقال التاريخ. وده مات وهو شاب بالطاعون. يعني جاله مرض لدرجه يعني كان من اكبر الموسى، لان الواحد ممكن في عز شبابه وفي عز مجده يجرى له ايه يا جماعه؟ يموت. حتى يحكوا عليه قصه جميله يقول لك ان ايه طلب ان هم يخرجوا ايده من الصندوق. يخرجوا ايده يعني يعملوا صندوق، بس يعملوا فتحه في الصندوق ويخرجوا ايده اليمين من ايه؟ من الصندوق. طب ليه يخرجوا ايده؟ عشان قال لهم عشان تشوف اللي خدوا الاسكندر الاكبر هتاخدوه ايه؟ هتاخدوه. عايز يقول ان هو مات وايده ايه؟ وايده فاضيه وايده فارغه. هو اللي طلب كده على فكره هو بيموت ان يعملوا فتحه في الصندوق ويطلع ايه؟ يطلع ايده عشان الناس تاخد عظه ان هذا الاسكندر الاكبر اللي فتح اغلب المسكونه جرى له ايه في الاخر؟ مات. بعد مملكه اليونان جت المملكه المشهوره مملكه الرومان. الرومان والرومان دي زي ما انتم عارفين تسلسلت بعد كده الى مجيء المسيح والاحتلال ايه؟ بتاع مصر. وانتم عارفين ان احنا يعني كان الرومان كانوا محتلين ايه يا جماعه؟ محتلين مصر هنا. احتلوا مصر والاحتلال في الروماني قعد لغايه لما العرب دخلوا بعد كده يا جماعه دخلوا اراضي مصر. يبقى احنا عرفنا ان في كم مملكه؟ اشور وبعدين بابل وبعدين الفرس وبعدين اليونان وبعدين الايه؟ الرومان. ارجوكم وانتم بتعرفوا الخمس ممالك اعرفوا ان دول بالترتيب. يعني برضه مش عايزكم تتلخبطوا. وبرضه في الملوك احنا زي ما خدناهم بالترتيب برضه ملوك يهوذا قلنا برضه
شاول وبعدين داوود وبعدين سليمان وبعدين رحبعام اللي عمل الانقسام، وبعد كده حصلت المملكه. ففي تسلسل لازم نعرفه، والتسلسل معناه ان ده جه بعد ايه يا جماعه؟ بعد ده. جت بعد كده مملكه فارس اللي هي نمره كام؟ 3. لا احفظوا معايا الجغرافيا دي والتاريخ. قلنا اشور، بعديها بابل، انا مش هلخبطكم، احنا اشور عرفناها وفاهمينها، سنحريب، وبابل قلنا ده نبوخذ. جه بعد كده ايه يا جماعه؟ فارس. ملك مشهور قوي اسمه كورش. على فكره كورش ده مشهور قوي في التاريخ، مشهور جدا، لان ده مملكه الفرس قعدت فتره طويله، واليونان قعدوا فتره كبيره صاروا فيهم لغايه لما قدروا يعملوا ايه يا جماعه؟ يشيلوا. كورش ده اول ملك من ملوك فارس، ربنا ظهر له في رؤيا وطلب منه انه يخلي شعب اسرائيل يبني الهيكل بتاعه. فعليك عندنا سفرين، سفر بيتبني فيه الهيكل، وسفر بيتبني فيه مدينه اورشليم. السور اللي فيها الايه المشهوره هلما نبني سور اورشليم ولا نكون بعد ايه؟ عارا، دي بتاعت محاميه. فهيبعت الاول عزرا، وعزرا ده كان كاتب، يعني من طائفه ايه يا جماعه؟ الكتبه. في الكتبه والايه؟ والفريسي كان كاتب، والكتبه ده كان لهم مقام كبير واجلال كبير قوي. فعزرا الكاتب هو يا جماعه اللي كاتب لنا السفر اللي هو بتاع عزرا، اللي احنا هناخده ابتداء من الايه؟ من المره اللي جايه. انما احنا وصلنا لايه؟ ان في ملك من ملوك فارس هو اول ملك اللي هو كورش ده هو اللي اصدر امر ان هم ياخدوا انيه الهيكل والحاجه بتاعت الهيكل كلها، ويرجعوا يروحوا على اورشليم يعملوا ايه يا جماعه؟ يبنوا الهيكل. ومش بس كده، لو عايزين حاجه من المملكه ياخدوها علشان ايه؟ علشان يبنوا بيها. يعني ممكن المملكه تساعدهم في حاجات علشان يقدروا يبنوا بيها ايه يا جماعه؟ الهيكل. فالقصه بتاعت عزرا تتلخص في بناء ايه يا جماعه؟ اغلبها بناء الهيكل. الاول عزرا ما سافرش لوحده، مش هو اللي سافر واحد اسمه شيشبصر او زروبابل، دول مشهورين، هو الاسمين واحد، عشان هتسمعوا كلمه زروبابل دي كتير قوي. هو شيشبصر ده كان امير من امراء اليهود، ده اللي طلب منه الملك ان هو ياخد الحاجه دي ويروح يبتدي يبني ايه يا جماعه؟ يبني الهيكل. يعني اليهود في التسلسل ما كانوش ينفعوا يبنوا المدينه قبل ما يبنوا ايه يا جماعه؟ قبل ما يبنوا الهيكل. بنوا الهيكل، وبعد ما بنوا الهيكل يبتدوا بعد كده يبنوا ايه؟ المدينه. فمن المره اللي جايه هناخد عزرا سفر سهل، قصص سهله، ونحمية قسم، واستير برضو ايه؟ كلها اسفار تاريخيه سهله. بنهايه سفر استير نرجع نعيد القصه تاني وتملوا تاني وتناموا تاني، بس لازم تكونوا متابعين القصه. عشان كده يا جماعه في الجزء التاريخي في الكتاب المقدس مفيش تقرا لي سفر قبل سفر. ما تقولش اما اخد السفر ده الاول وبعدين ارجع اقول لك لا يا حبيبي انت بوظت القصه. القصه لازم تبدا من ايه؟ من تكوين، وتقعد ماشي خطوه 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 لغايه لما توصل لاستير. ما بعد استير اختار السفر اللي انت عايزه، السفر اللي يريحك اقراه، مفيش ترتيب زمني بعد كده. كل سفر غير ايه يا جماعه؟ غير الثاني في الترتيب. انما في الجزء التاريخي اللي عايز يدرس كتاب مقدس جزء تاريخي لازم يبدا من سفر التكوين لغايه سفر ايه يا جماعه؟ لغايه سفر استير. معايا يا جماعه؟ استوعبتوا؟ انا عارف ان انا زحمتكم كتير بمعلومات، بس صدقوني انا حكيت الحكايه دي يمكن 30-40 مره لغايه دلوقتي، بس انا نفسي ايه؟ انا نفسي تطلعوا فعلا فاهمين القصه. تيجي تسال واحد ده فين ده؟ يقول لك اصل انا ما اعرفش اصلا. طب مين ده؟ لا يا سيدي، لازم تكون عارف، لازم عارف القصه ابتدت ازاي. ده احنا ابتدينا من ادم لو تاخدوا بالكم لغايه لما وصلنا لغايه ايه دلوقتي؟ لغايه عزرا اللي هي عزرا الكاتب، من الشخصيات اللي هي يا جماعه المشهوره في الكتاب المقدس. اتفضلوا صلوا. بسم الله والابن والروح القدس اله واحد امين. اللهم اجعلنا
مستحقين أن نقول الشكر يا أبانا الذي في السماوات قدس اسمك ليأتي ملكوتك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا كفافنا أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المسلمين إلينا لا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد. يمضوا بسلام والسلام الرب مع الجميع.